أهلا بيكم في منوعات يوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن دولة سنغافورة وإزاي اتحولت من دولة تحت خط الفقر إلى دولة من أغنى الدول الآن. أهلا بيكم. تقع دولة سنغافورة في جنوب شرق آسيا، وتعتبر دولة من الدول الجزرية، أي إنها لا تملك حدود برية ولا تشترك مع أي دولة أخرى في الحدود، لأنها بتطل على مياه المحيط الهندي من كافة الاتجاهات. في الجزء الغربي تطل على ماليزيا، ولكن بيفصل بينهم مضيق اسمه مضيق جوهر، وقد تم إنشاء جسر بطول 1056 متر يمر أعلى مضيق جوهر. كما تعتبر سنغافورة دولة صغيرة نسبيا، مساحتها حوالي 728.5 كيلو متر مربع. أما الكثافة السكانية في سنغافورة فتبلغ 5,117,394 ألف نسمة، وده لآخر إحصائية صدرت عن الأمم المتحدة في عام 2019 ميلادي. نظام الحكم في سنغافورة رئاسي، حيث ينص الدستور في سنغافورة على أن رئيس الحكومة هو ذاته رئيس البلاد، وتم تحديد فترة الرئاسة ل6 سنوات. على الرغم من مساحتها الصغيرة فإنها تمتاز بموقعها الجغرافي الاستراتيجي، فهي توجد في الركن الشرقي من مضيق ملقا، وهو مضيق بحري يفصل بين الجزء الغربي من ماليزيا وجزيرة سومطرة الأندونيسية، بالإضافة لوجودها في وسط منطقة جنوب شرق آسيا، مما ساهم في سهولة تصدير البضائع إلى الأسواق في منطقة آسيا والمحيط الهادي. مناخ سنغافورة استوائي حار، نسبة الرطوبة عالية على مدار العام بنسبة تتراوح ما بين 70% إلى 80%. أما متوسط درجة الحرارة فهي بنسبة تتراوح ما بين 25 و 31 درجة مئوية. كما يعتبر شهر إبريل أكثر أشهر السنة حرارة في سنغافورة. أما شهر نوفمبر فهو الشهر الأكثر رطوبة، والشهر الأفضل على مدار العام هو شهر يناير حيث الأجواء المعتدلة. مدينة سنغافورة العاصمة الرسمية لجمهورية سنغافورة، وتقع في الركن الجنوبي من الجزيرة، تطل على المضيق الواقع بين المحيط الهندي وبحر الصين الجنوبي. المساحة الجغرافية لمدينة سنغافورة العاصمة 119 كيلو متر مربع، وعدد سكانها 3,378,300 نسمة، وقد تم الاعتراف بها كعاصمة لدولة سنغافورة في عام 1951. كما تحظى عاصمة سنغافورة بأهمية كبيرة، فهي تضم أحد أكبر الموانئ في العالم. في سنغافورة أكثر من لغة رسمية، ويستخدم الشعب في سنغافورة العديد من اللغات. اللغة الإنجليزية فهي اللغة الرسمية هناك. في عام 1946 ميلادية تم استعمار سنغافورة من قبل بريطانيا، وبقت سنغافورة تحت الاستعمار البريطاني لمدة 13 عام حتى نالت استقلالها الكامل في عام 1959 ميلادية. في عام 1960 ميلادية سنغافورة كانت في قمة الفقر وفي قمة التخلف الحضاري والجهل. وفي عام 1961 اقترح رئيس وزراء ماليزيا توانكو عبد الرحمن تشكيل اتحاد أو اندماج بين ماليزيا وسنغافورة، وبالفعل في عام 1962 تم عمل استفتاء كانت النتيجة بالموافقة بنسبة 70%. وفي 16 سبتمبر 1963 أصبحت سنغافورة جزء من ماليزيا، ولكن بعد الاندماج وبسبب الأعراق الكثيرة داخل البلاد حدثت اضطرابات عرقية ودينية أدت إلى نهب الممتلكات العامة ونهب المحلات التجارية، وبسبب هذه الاضطرابات أدت إلى ارتفاع أسعار الغذاء،
وفي 17 أغسطس 1965 قرر رئيس الوزراء الماليزي أن يطرد سنغافورة من اتحاد ماليزيا، وبالفعل تم الانفصال، وخرج رئيس الوزراء السنغافوري وأعلن الانفصال وهو يبكي. You see, the whole of my adult life, I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories. وبعدها بدأت النهضة في سنغافورة. وضع رئيس الوزراء لي كون يو خطة للنهوض باقتصاد سنغافورة لتحويلها من دولة تحت خط الفقر إلى دولة من أغنى الدول حول العالم. وكانت الخطة هي وضع بعض القوانين للنهوض بالاقتصاد في سنغافورة. تم سن قوانين صارمة وتنفيذها على الجميع، لدرجة إنهم عملوا قانون إذا بصق أي شخص في الشارع يتم تغريمه 300 دولار، وسنت قانون آخر عن تخريب الممتلكات العامة، وكانت الغرامة والسجن أو الجلب. وتم طباعة أهم القوانين على جميع المنتجات الغذائية والملابس، وتم تنفيذ القوانين على الجميع، ووضع بعض القوانين الأخرى مثل القضاء على الفساد، التشجيع على الاستثمار داخل البلاد، والقضاء على الروتين، توفير البيئة التجارية المنفتحة، تنويع الاقتصاد، الحكمة في وضع السياسات النقدية والمالية. كل ذلك وغيره ساهم في وجود اقتصاد قوي، مما أدى إلى انخفاض نسبة البطالة بشكل كبير، كما أصبح الاقتصاد السنغافوري الآن أحد أكثر الاقتصادات استقراراً في العالم.